الرحيم. عبد الغني من زايو، المهنة أستاذ. كنجيو هنا لهاد المنطقة هذه لأن منطقة فيها مناظر جميلة والناس كيجيو بزاف من هاد المنطقة، خاصة فصل هذا الفصل الربيع. وكنجيو تقريبا كل جوج سيمان ثلاثة، السبت الحد كنجيو هنا مثلا نزورو المنطقة هذه. ومنطقة معروفة بالهدوء ديالها ومعروفة بالسكينة ديالها، والناس ديالها الناس ملاح. وكنجيو هنا مع العائلة ومع الخوت يعني كنحاولوا نبدلوا الجو هنايا. كنجيو معنا المعدات ديالنا، وكنجيو مع الماكله ديالنا. والمنظر كما كتشوف هنا، المنظر يعني جميل جدا والهدوء. والناس دائما تقريبا كيجيو من كل منطقه هنا، كيجيو من بركان، يجيو من احفير، يجيو من وجده. تقريبا المنطقه الشرقيه كامله كيجيو هنايا، خاصه في هذا الفصل هذا وفصل ديال الصيف، لان هذه المنطقه معروفه شويه بالارتفاع ديالها، يعني فيها المنطقه نوعا ما يعني بارده. لذلك الناس كيجونا تقريبا، خاصة كيبدا يسخن الحال يعني تقريبا من شهر 3 حتى شهر 9 يعني الصيف أيضا. يعني كيكون يعني الناس بزاف هنا كيجيو يقصدوا هذه المنطقة. وأيضا حتى في أصحاب الخارج يعني كيجيو هنا بزاف في الصيف، هنا منطقة باردة معروفة بالهدوء ديالها والماء ديالها زين والمناظر إلى غير ذلك. وبحكم أنها أيضا قريبة من جات في منطقة في الوسط، قريبة من بركان، قريبة من الناظور، قريبة لزايو، قريبة لوجدة، قريبة للمنطقة الشرقية، العيون مثلا الشرقية، تاوريتي جات في الوسط. لذلك الناس كيقصدوها تقريبا من جميع هذه المناطق هذه ديال خاصة الناس كاين اللي كيبغيش مثلا يمشي للبحر ولا كذا، كيجي يعني هنايا لهذه المنطقة هذه، لأنها منطقة قلنا قريبة، والناس يعني فيها الأمان، والناس فيها الوقار، وفيها بزاف ديال المميزات ديال باش داكشي الناس كيمشيو لهذه المنطقة هذه فوغات. بسم الله، السلام عليكم. نجيب حيدة موجدة، ستاجير ليستا لازاري. كنجيو هنا لمنطقة تفوغات، اللي هي واحد المنطقة سياحية كبيرة كتمتاز بالجمالية ديال المناظر الطبيعية ديالها والتنوع البيولوجي، خاصة بوجود حيوانات آيلة للانقراض كالخنزير البري والغزال. وتفوغات كما كنعرفوا هي واحد المنطقة جبلية اللي قريبة من بركان وقريبة من وجدة. يعني اللي بغى يجي لتفوغات راه يقدر يدوز على بركان ويقدر يدوز على وجده. ما نهضروش بالخصوص على تفوغات، نقدروا نهضروا على زقزال، المغارات، الحمام، المطاعم الشعبيه الموجوده هنا بزاف. حنا بصفتنا كشباب كنجيو بزاف لتفوغات، كنشوفوا هنايا، كنتمتعوا بالطبيعه، كنظموا رحلات جماعيه بالنسبه للمتدربين وبالنسبه للطلبه. واللي نقدر نزيد اكثر انني نوصي اي واحد ساكن في المنطقه الشرقيه يجي يشوف تفوغات. ديجا تلاقينا مع ناس من بولونيا، ناس من فرنسا، ناس من روسيا، كاين ناس افارقه وسي كيجيو هنايا، كتعجبهم هذه المنطقه بصفتها كتمثل المناخ المتوسط اللي كاين في اوروبا. واش اللي كيجي مثلا ولا جا هذا العام كيجي السنين؟ بيان سور، حقاش تفوغات ديما فيها الجديد. شكرا. كنشكروا بعدا سيتي زايو سيتي على هذه المبادره هذه، هذه الخرجات هذه، هذه الرحلات هذه اللي تنقوموا بها. هذيك الاخرى قايم دايرينها مع العائله. هذا الوالد الله يحفظه، هذو الاخ ديالي والاهل ديالو والابناء ديالي الله يطول في العمر، والاخوان ديالي والوالده. وهذه الرحلات هذه تنديروها مره. هذه البلاصه هذه في الحق تتعجبنا مزيان اننا تنجيو لها، تنديروا هذيك الاخر تنجيو لهذه البلاصه هذه. وهي في الحق المنطقه الشرقيه فيها بعض المناطق اللي زوينه. للاسف الشديد هذه المناطق الجبليه مازال ما خداتش حيز ديالها من هذاك الاخر، من باش تولي واحد القطب، واحد الجاذبه لهذاك الاخر، لهذا الشيء ديال السياحه. وهذا الشيء الحمد لله زعما تنفتخروا بانه بحال هذه المناطق هذه كاينه في هذه المنطقه هذه. منين جيتوا بعد؟ وجده. وجده هادو حنا في الاصل ديالنا معين صفا، نواحي ديال وجده فهمتي، ولكن جايين دابا من وجده. ايوا جايين هنايا ان شاء الله ندوزو، نزيدو نهودو من هنا ان شاء الله زقزل. واش كتفضل زعما تجي لتفوغات على السعيديه مثلا البحر في الصيف؟ واش كتفضل السعيديه مثلا ولا شي منطقه؟ هو المنطقه الشرقيه اللي ايجابي فيها هو انه فيها البحر وفيها الجبل فهمتي. كما قلت لك بانه هذه المناطق دابا الان الحمد لله كاين واحد شويه ديال التنميه ديال البحر،
خاص هذاك الاخر يزيدوا التنميه ديال الجبل باش انه فعلا تكمل هذه السياحه. انه بالطبع الجبل عنده النكهه ديالو والبحر عنده النكهه ديالو كذلك، نمشيو لهم جوج. ولكن هذاك الاخر بحال هذه الوقيته هذه الانسان يفضل انه الوقيته ديال الربيع وكلش يفضل انه يمشي للجبل فهمتي. واللي نطلبوا الله سبحانه وتعالى يصلح هذه البلاد هذه ان شاء الله ويوفق ان شاء الله. شكرا. بارك الله عليك. كيخرجنا الشمارات كيعجبني الشمار في هذا الوقت نتاع الربيع كيعجبنا الطريه نمشيو للجبال. جبال هما المناطق نتاع في هذا الوقت نتاع الربيع على هذاك الشيء زينه، على هذاك الشيء كيمشيو لهم في الربيع. وهاد البلاصه كي سميتها؟ تافوغالت. كي جاتك تافوغالت؟ تافوغالت كتعجبني وانما كاع البلايص كيعجبوني، بصح كل بلاصه عندها وقتها، كل بلاصه عندها وقتها كل بلاصه عندها وقت في اي فصل مناسب. بارك الله عليك. تبارك الله عليك. الرحمن الرحيم. المهم حنا من مدينه وجده جينا دائما نجيو هنا لتافوغالت باش نقضيو هكا العطله الصيفيه هكا في الاسبوعيه وداك الشيء. السبت والحد كنجيو لهنا، غير كي سميتو هنا المناظر زوينه وخلابه والهواء نقي وكل شيء مزيان. غير واش هي ننصح الناس اللي يجيو لهنايا باش بحال الوسخ اللي كيخليوه داك الشيء كيهزوه يديوه معاهم ويرموه في شي بلاصه اللي في المزبله، ما يخليوش هنايا باش اللي يجي موراهم وداك الشيء يتمتع بهذه المنطقه هذه. ونطلبوا كي سميتو السلطات عاوتاني دير كي سميتو شي كراسه ولا شي صوالح بحال هكذا هنا الفوق في هذه الجهه. هاد الجهه راه نقيه مزيان وما وصلناش بزاف الناس، والحاجه اللي ما وصلناش بزاف الناس كي سميتو كتكون عاد نقيه. غير اين فوا يجيو الناس بديو الاوساخ تكثر ودير المسائل. المهم الحمد لله على كل حال هادشي اللي نقدر نقول. واحد المنظر مزيان، وخص الانسان من يجي لهنا خصو يحتفظ على الطبيعه، وخصو يحتفظ على النظافه هنايا، وخصهم شويه يزيدوا في الخدمه ديال هاد الجهه هنايا. الجهه راه مسامحين فيها بزاف، وخصهم باش يوقفوا بزاف هاد الناس. والناس راه هنا مشتاقه باش تجي الناس لهاد الجهه، مشتاقه بزاف، ولكن النظافه ما كايناش تماما. ونبغيو الله تعالى باش كل شيء يكون مزيان هنايا. هذا الشيء اللي كاين. واش غادي نقول الحمام وجهتنا زينه. وسمو تما في مغاره الحمام كاين تما الناس بزاف المناظر. حنا جينا مدينه العيون سيدي ملوك، حنا فرقه نتاع كره. جينا اليوم رحنا مشغلين هاد السيمانه في الانتظام والتدريب. جينا اليوم لعبنا ماتش الفرقه نتاع تافوغالت وكنا غلبنا بكات 2 4-2 والله. وراها مشينا نفوزوا على راسنا ودرنا واحد الرحله وكلينا ومشينا نشوفوا شي مناظر خلابه والطبيعه. وتا مغاره الحمام كيلقاو هذه شحال فيها الجمع جيم صافي كيساكن فيها الحمام. انا جيت من بركان، جيت نشوف هالطبيعه الخلابه اللي في تافوغالت، فيها الاشجار والازهار وفيها كاع المرافق اللي كيحتاجها الانسان باش يكون مرتاح. وهنايا كتلقى الهدوء والسكينه بلا ما كتلقى الصداع نتاع المدينه. الطبيعه هي احسن طبيعه في تافوغالت. مع بابا اول خطره لتافوغالت، عجبتني منطقه جبليه. منين جيتو؟ جينا من مكناس. انا وبابا اول خطره تنزورها وعجبتني ونالت الاعجاب ديالي. بس ما عجبك في تافوغالت؟ عجبني المناظر الطبيعيه ديالها والجبال ديالها، هي منطقه جبليه. دائما كنا كنجيو كيعجبنا كنجيو للطبيعه ونزوروها. شكرا.